السلام عليكم أعزائي الطلبة أينما كنتم، نحييكم بتحية الإسلام. معكم معلمة سمر عوكل من مدرسة هاشم الأساسية الأساسية ألف. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا إليكم بفيديو جديد وهو عن اللام الشمسية واللام القمرية. سنتحدث به كيف نتعرف على الكلمات التي تحتوي على لام شمسية أو لام قمرية بجانب التحليل الصوتي لهذه الكلمات. هيا بنا لكي نبدأ درسنا، فبسم الله نبدأ. اللام الشمسية واللام القمرية هي مهارة من مهارات اللغة العربية يجب علينا معرفتها جيدا، لذلك سوف نتعرف على هذه المهارة من خلال حروف اللغة العربية، وهي كما تعلمون هي 28 حرفا. قسمت هذه الحروف بالتساوي بين اللام القمرية واللام الشمسية، فكان نصيب اللام القمرية 14 حرفا، هي الميم والكاف والقاف والفاء، الغين والعين، الخاء والحاء والجيم، باء ألف ياء واو هاء. أما اللام الشمسية فكانت أيضا 14 حرفا، وهي كالتالي: الظاء والطاء، الضاد والصاد، الشين والسين، الزاي والراء، الذال والدال، الثاء والتاء، نون ولام. هذه هي الحروف اللام القمرية، وهذه هي حروف اللام الشمسية. كيف نحفظ هذه الحروف؟ ما عليك أيها الطالب العزيز إلا أن تحفظ جملة واحدة تحتوي على جميع حروف اللام القمرية، وبعدها تفاضل وتقارن إذا الحرف موجود بالكلمة أم لا. وطبعا الحرف يكون، هذه الحروف تكون بعد التعريف مباشرة، بعد التعريف مباشرة. إذا ما هي هذه الجملة؟ الجملة هي: جحا غبي فك مخه وقع. جحا غبي فك مخه وقع. إنها جملة بسيطة وسهلة، ولكن هذه الجملة تحتوي على جميع حروف اللغة، حروف اللام القمرية. فإن جاء أحد هذه الحروف بعد للتعريف فإن الكلمة للقمرية، وإن لم يأتي هذا أي أحد من هذه الحروف فإنها سوف تنسب إلى الحروف، ستكون من الحروف الشمسية، وتكون الكلمة تحتوي على لام شمسية. الآن دعونا نتعرف إلى التعريف كما موجود بكتابنا الفلسطيني. نتعرف إلى التعريف. كما قلنا قسمت الكلمات إلى القمرية والشمسية. سوف نأخذ الكلمة الأولى وهي القمر. القمر، انظر إلى الحروف الأولى التي تلونت باللون الأحمر أو لبست اللون الأحمر، إنها هي التعريف. إذا الكلمة الأساسية هي كلمة القمر، أدخلت عليها التعريف فأصبحت القمر. إذا قمر، أدخل عليها التعريف فأصبحت القمر. إذا لدينا هنا تسمى التعريف. ننظر إلى كلمة الشمس، بالأساس هي كلمة شمس، أدخلت عليها التعريف فأصبحت الشمس. طيب، انظر إلى هنا القمر، وجدت بعض فوق اللام سكون، وعندما ننطق نقول القمر. القمر. إذا في اللام القمرية هنا تكتب وتلفظ، تكتب وتلفظ. كتبت اللام ولفظت، أدخلت للتعريف فتحولت هذه الكلمة إلى القمرية، بحيث أن لام القمرية تكتب وتلفظ. أما هنا الشمس، أدخلت للتعريف فلم كتبت هنا كتبت كما ترونها، التعريف كتبت، اللام هنا كتبت ولكنها لم تنطق، لم تكتب، لم تنطق. فلذلك دعونا نقرأها مرة ثانية. الشمس. هنا الشمس حارقة، لذلك جميع الحروف الشمسية تلبس نظارة لحمايتها من الشمس. إذا هنا نجد الشدة، ومثلناها بالنظارة اللي بتحمينا من حر الشمس. إذا عند دخول التعريف على الحروف الشمسية، وهو الحرف الشين هنا حرف شمسي. لماذا عرفناه أنه حرف شمسي؟ ننطق الجملة الآتية ونقول: جحا غبي فك مخه وقع. هل يوجد بها شين؟ طبعا لا، بما أنه ما فيها شين إذن هي كلمة شمسية. طب هنا القمر،
نقول الجملة: جحا غبي فك مخه وقع. هنا حرف القاف وقع في كلمة وقع، إذا هنا كلمة القمر قمرية. هكذا سوف نتعرف على التعريف. هل هي تحول الكلمة تحت الكلمة إلى القمرية أو لام قمرية أو لام شمسية. إذا التعريف هنا تقسم إلى القمرية، إلى لام القمرية. اللام بالتعريف. نحن هنا نريد نطق اللام، فسوف نبحث عن اللام. هل هي لام قمرية أم لام شمسية أم لام ماذا؟ شمسية. المقصود بال القمرية وال شمسية هي اللام. هل هي تكتب؟ هل هي تنطق؟ لام شمسية. هل هي تكتب وتنطق؟ هل هي تكتب ولا تنطق؟ فذلك سوف نتعلمه اليوم في درسنا. الكلمة الأولى كلمة باب. أدخلت اللام للتعريف عليها. الآن نبحث عن هذه اللام. هل هي لام قمرية أم لام شمسية؟ ماذا نفعل؟ ننظر إلى حرف الباء ونبحث عنه في جملة جحا غبي فك مخه وقع. هل حرف الباء موجود؟ هل احتوت؟ نعم، إنها احتوت هنا، إذن هي لام قمرية. ماذا نفعل باللام القمرية؟ قلنا أنها تكتب وتلفظ، وعندما نلفظها عندما نكتبها نضع سكون فوق اللام، نضع السكون فوق اللام. إذن اللام القمرية تكتب وتلفظ. نأتي إلى الكلمة الثانية وهي كلمة دار. أدخلت للتعريف عليها، ها هي ال، فتحولت الدال إلى شدة. لماذا وضعنا فوق الدار شدة؟ لماذا؟ لأن عندما بحثنا في جحا غبي فك مخه وقع لم نجد حرف الدال، إذن هو من الحروف الشمسية، إذن الدار. نأتي إلى كلمة عنب. عنب أدخلت عليها للتعريف، فتحولت اللام هنا إلى لام ماذا؟ القمرية أم شمسية؟ هيا نبحث عنها لنرى. إنها لام قمرية. كيف عرفت ذلك؟ رجعنا إلى جملة جحا غبي فك مخه وقع لنبحث عن حرف العين. هل يوجد حرف العين؟ نعم، إنه يوجد في كلمة وقع. إذا سوف نضع فوق اللام سكون. ماذا نضع فوق اللام؟ نضع فوق اللام سكون، وتكتب اللام القمرية وتنطق. هنا مكتوبة، سوف ننطقها. ماذا نقول؟ ركز لي على اللام. العنب، العنب. انظر إلى هنا حرف التاء في كلمة تمر. أدخلت على هذه الكلمة للتعريف، فنبحث عن حرف التاء. هل هو قمري أم شمسي؟ في جملة جحا غبي فك مخه وقع، إنها لام شمسية. إذا سوف تلبس هذه الكلمة نظارة شمسية، وهي الشدة لتحميها من حر الشمس. ونوضع شدة ماذا؟ فوق الحرف الذي يلي التعريف. انظر أين نضع الشدة؟ فوق الحرف الذي يلي التعريف، فوق الحرف الذي يلي التعريف. إذا بدنا ننتبه إن احنا نضع الحرف فوق فوق الحرف الذي يلي. هنا وضعت فوق الدال وهنا وضعت فوق التاء. إذا توضع الشدة فوق الحرف الذي يلي التعريف. الآن بعد أن شرحنا الدرس وفهمنا كيف ندخل التعريف على الكلمات وماذا يحدث لها، إما تتحول إلى لام قمرية أو لام شمسية، الآن سوف ندخل التعريف على الكلمات التالية ونغير ما يلزم. الكلمة الأولى هي باب. هيا ندخل التعريف عليها. ماذا سوف تصبح؟ الباب. لماذا؟ بحثنا عن حرف الباء قبل دخول عليها، فوجدناه في جملة جحا غبي. جحا
غبي. فك مخه، ماذا حدث؟ فك مخه، فك مخه، وقع. فأي حرف من هذه الحروف هو حرف ماذا؟ قمري. حرف قمري. إذن هنا حرف الباء حرف قمري موجود في كلمة غبي. نأتي إلى الكلمة الثانية، هي كلمة دار. حرف الدال هل يوجد موجود في جحا غبي فك مخه وقع؟ إنه غير موجود. إذا سوف ندخل عليها التعريف، وبما أنه ليس موجود في جملة القمرية سوف نضع شدة لتحمل كلمة من ماذا؟ من حرارة الشمس، وتصبح الكلمة الدار. الدار. هكذا ندخل التعريف على الكلمات. الآن لدينا كلمة قلم. ننظر إلى حرف القاف في جملة جحا غبي فك مخه وقع. وجدناها في كلمة وقع. حرف القاف جاء في كلمة وقع، إذن هي القمرية. سوف ندخل الأل ونضع سكون فوق من؟ فوق اللام. إذن ستصبح الكلمة بهذا الشكل: القلم. تكتب وتنطق التعريف وتوضع السكون فوق اللام مباشرة. القمر، القلم، القلم. الآن كلمة نجوم. ننظر إلى حرف النون، هل هو حرف قمري أم شمسي؟ نتذكر الجملة: جحا غبي فك مخه وقع. هل ذكرت حرف النون؟ طبعا لا. إذا سوف تتحول هنا، سندخل التعريف على النجوم ونضع شدة تحت حرف الواو. إذا وهكذا لتصبح شكلها بهذا الشكل، ونقرأها النجوم. النجوم. وكما قلنا أن التعريف تأخذ السكون، والشمسية تأخذ الشدة لتحميها من حرارة الشمس. وهكذا تعلمنا كيف ندخل التعريف على الكلمات. الآن كيف ندخل التعريف إلى الكلمات المنونة؟ ما هي الكلمات المنونة؟ التي تحتوي على تنوين ضم أو فتح أو كسر. نأخذ الكلمة الأولى وهي كتاب. ماذا نفعل؟ أول شيء نفعله أن نمحي أو نشطب التنوين. إن كان ضم نعوضه بضمة، ثم ندخل التعريف عليها فأصبحت ما أصبحت الكتاب. نلاحظ حرف الكاف، هل هو قمري أم شمسي؟ نقول جملة جحا غبي فك مخه وقع. سوف نجدها حرف الكاف في كلمة ماذا؟ في كلمة فك. فك مخه ماذا؟ فك مخه وقع. إذا وجدنا حرف الكاف هنا. إذا هي قمرية، سنضع السكون وتصبح بهذا الشكل. وما هي؟ الكتاب، وهنا يوضع السكون فوق اللام مباشرة. إذا الكتاب. إذا كتاب، الكتاب. نأخذ الكلمة الثانية كتابا. ماذا نفعل؟ نشطب التنوين، نضع فوق الحرف الأخير فتحة. لماذا؟ لأنه تنوين فتح يأخذ الفتحة. ندخل التعريف هنا ونسألها: سنضع شدة أم سكون؟ فنقرأ جحا غبي فك مخه وقع. وجد حرف الكاف هنا في فك، سنضع السكون فوق اللام وتصبح شكلها بهذا الشكل. بهذا الشكل: الكتابة، الكتابة. إذا كتابا، الكتابة. نأخذ مع الكسر كتاب، كتاب. ماذا نفعل؟ نشطب التنوين
نضع كسرة تحت بدلا عنه نعوضها بالكسرة. ندخل للتعريف. حرف الكاف هل هو حروف شمسية أم قمرية؟ أنه من حروف القمرية في جملة جحا غبي فك مقاه وقع. إذا سنضع السكون فوق اللام وتقرأ الكتاب وتكتب بهذا الشكل. إذا القمرية تكتب وتلفظ. وهذا كان درسنا بالكلمات المنونة. كتاب، الكتاب، كتابا، الكتابة، كتاب، الكتاب. الآن سوف نتطرق إلى التحليل الصوتي للكلمات التي تحتوي على اللام القمرية. عندنا هنا الكلمة الأولى وهي ماذا؟ الباب. كلمة الباب. عفوا. كلمة الباب هنعملها بطريقة السلحفاة. هيا صفق معي. الباب. كلمة فاحة. نأتي إلى الكلمات هنا. لاحظ أنه هنا جاءت هي الكلمة بالأساس الصقر، لكن في عنا حروف زائدة لما نكبر راح نعرفها، بس أنا تطرقت لها لتعرفها. الحروف الزائدة إما بتيجي قبل الكلمة هي حرف الفاء، الواو، الباء، اللام، الكاف. طيب إحنا هنا فص صقر، عنا الفاء فص. لاحظ لما إحنا بنقرأ فص تعال نعملها بطريقة السلحفاة. فص صق رو. إذا هنا فص صق رو. نأتي إلى كلمة الثعلب. الكلمة الأولى زي ما قلنا للتعريف بتنزل عنا هنا شمسية، في عنا حرف الثاء، إذا بفك التضعيف. الثع. الثع أخذنا هنا العين مع الثاء لأنها ساكنة العين. الثع. بعدين لا بو. بهذه الطريقة. نأتي إلى كلمة الشتاء. برضو الشتاء. الشتاء عندنا الشمسية في اللام الشمسية هنا. الشين مضاعفة من فك تضعيف الشين. الشي طبعا بحركتها. الشي هنا عندنا خطأ كتابية من فك التضعيف. أولها بتأخذ حرف الساكن السكون مع التعريف. أش بعدين شي تا أو. بهيك بنكون خلصنا التحليل الصوتي للشمسية. بتمنى أنه يكون الفيديو مفيد لكم. تحياتي. نأتي الآن للتحليل الصوتي. أما الآن سوف نأتي إلى الكلمات. لعبة. عندنا ألوان مثل ما أنتم شايفين. في هذه اللعبة بدنا نتعرف من خلال ما نختار أرقام من هذه الألوان ونشوف هذه الكلمة هل هي القمرية والشمسية. ما ننسى جملتنا جحا غبي فك مخه وقع. الكلمة الأولى أضطر إني أرجع للعرض. كلمة الباب.
نطلع على الحرف الذي لدينا، هل هو حرف شمسي أم قمري؟ حرف الباء هنا هو في جملة جحا غبي مخه وقع، نجد أن حرف الباء جاء في كلمة غبي، إذن هي الكلمة هنا لدينا ماذا؟ لدينا الكلمة القمرية. نأخذ الكلمة الثانية التمر، هنا حرف التاء في جملة جحا غبي فك مخه وقع، حرف التاء هنا ليس يوجد في الجملة القمرية كما تعلمناها، إذن هي الشمسية، فهي لام شمسية. الكلمة التي بعدها المكتبة، هنا حرف الميم ليس هل يوجد به اللام القمري هو قمري أم شمسي؟ نقول الجملة جحا غبي فك مخه وقع، إذن هنا جاءت حرف الميم في كلمة مخه، إذن هي لام قمرية. السمكة، نقول الجملة جحا غبي فك مخه وقع، إذن حرف السين هنا ليس موجود في الجملة القمرية التي تعلمناها، إذن هي لام شمسية. نأخذ شكل عشوائي الليمون، الليمون نقول الجملة جحا غبي فك مخه وقع، هل وجد حرف لام؟ هل نطقنا حرف لام؟ طبعا لا، إذن هي لام شمسية. ننتبه أنه هنا اللام الذي ننطقها هي اللام الأصلية، فلذلك هنا هذه للتعريف لا تنطق، فإحنا نقول اللام هنا لا تنطق، إذن هنا لام شمسية. الشتاء، هنا هل نطقت اللام أم لا؟ نقول الجملة طبعا الشدة على الشاء على الشين، الحرف الشين هل موجود في جحا غبي فك مخه وقع؟ طبعا لا، إذن هي لام شمسية. وهكذا نتعلم بباقي الكلمات. القلع، الحرف القاف موجود في كلمة وقع، إذن هي كلمة لام قمرية. الفيل موجود في فكة، إذن لام قمرية. ما عليك إلا أن تتذكر جملة جحا غبي فك مخه وقع. حرف الفاء بعد اللام نرى الحرف الذي بعد للتعريف، ونلاحظ هل هي لام قمرية لنضع سكون أم لام شمسية نضع الشدة بعد الحرف. هنا النار، حرف النون ليس غير موجود في جملة جحا غبي فك مخه وقع، إذا نضع شدة على النار وهي لام شمسية. بهذه الطريقة نكون وصلنا لنهاية الفيديو. في ملخص الفيديو تابعنا الفرق بين اللام الشمسية واللام القمرية. قلنا اللام الشمسية تكتب ولا تنطق، أما اللام القمرية تكتب وتنطق. اللام الشمسية خالية من أي حركة، ما نحطش لا سكون ولا أي شيء على اللام، لكن اللام القمرية بتكون ساكنة فإحنا بنحط السكون. الحرف الذي يأتي بعد اللام دائما يكون مشدد زي ما شفنا في الكلمات، وقلنا بتلبس إيش؟
نظارة شمسية اللي هي زي الشدة، اللي هي حركة الشدة علشان تحميها من حرارة الشمس. أما الحرف الذي بعد اللام العادي بيكون محرك، مفتوح، مضموم أو مكسور. فهذا بنكون إحنا أنهينا الفيديو. بتمنى إنه تكونوا استفدتوا من الفيديو وتم وصول المعلومة إليكم. تحياتي لكم، كانت معكم معلمة سمر عوكل، مع السلامة.